يلا يا بعد عمري، الشي اكيد الرافع لكم المايك، معروف الخالب وديع من النسخة الاصلية، معروف اطق الشايب قبل العجية، كذيكم خاضع تحديدية، انا صاحب الحنجرة الذهبية، وعلى البيت بعد روحي بميار المنبج النسخة الاصلية، وعلى الهاوس الزعيم ابو الجودة المنبجي. ولك تعال اخو القحبة ما تجلبتين السير، يلا لنحرر بعرضك يا اخو القحبة، لا اضرب عير بكس اختك ولا راضي الشرقية، واختك كلش قحبة على العير مشتهية، اللي شفتك هي عم تطبخ الملوخية، ولا كان الخالب وديع فخر الدولة المنبجية، اللي لاني شفتك هاي القحبة الرقاصة على المسرحية، اللي لاني شفتك اسوي بكسها قضية، ان اياك شختك ومثل ممثل معاها الافلام الاباحية، لطق عير بكس اختك بالمروحية، اختك من كثر ما تنتاج براغي كسها مرخية، اللي نيج خواتينك وموتاك وطعمين المهلبية، اطق عار بكس اختك بالاردنية، الا ابوك لو الدولة الاجنبية ابن القحبة، اطق عار بخواتك واسيب كس نبية، واختك من تسمع باسمك تضرب لها التحية، اخو القحبة لانيك اختك القحبة السرسرية، لانيك اختك الدوائر الحكومية، اطق عار بكس اختك الارهابية مدري الداعشية، اختك تنتاك بالاراضي الصهيونية، واختك صار القحبة ويهودية، اختك قحبة وكلش على غير مزاجية، لانيك اختك لانيك اختك بالسفراء الاردنية، لا تدفع عار بكس اختك في المطار الدولية، وانا ابن الخلافة الاسلامية مركع قدام اختك الرقاوية، لعن ابوك لابو البرزية، انا اختك ورجع على العصور اليونانية مريم الاردنية، اختك تذاك على العير وتقول لي هذا عير مسيحية، ادفع بكس اختك غير بيزن ابن العشيرة السفرانية، اختك القحبة عاملت لي بيها فوازية، اللي نيتش اختك وانطيها من غير عطية سنوية، اللي نيتش اختك وتكلف فديت زبل يا وديع المنبجي، لطق النعال بكس اختك هاي القحبة اللي اسمها ماريا، انا اختك وربعها غير شكل هدية، أنا اختك هاي الهندية، لأني اختك هي صديقتها الرقاوية، هاي اختك القحبة بالمطبخية، لا تدفع بكس خواتينك الشرطة السلاكية، نياك اختك يا ابن القحبة العدائية، لا نياك اختك وانطيها سلة غذائية، لا نياك اختك واختك على العير مشتهية، ابن القحبة اصعد، اللي ميت اختك بعير وعير هذا يقولوا له صراخ، اللي ميت اختك وخليها تصرخ صراخ، ابن القحبة اسمع، لا اضرب عير بكس اختك هاي الحنطاوية، اطق بكس اختك زبدة الفخولة الفلسطينية، اقطع عير بكس اختك بنص الفلسطينية، اللي ميت اختك هاي القحبة الوسطانية، لعن ابوك لابو صديقتها الرقاوية، اللي ميت اختك وهي كلش قحبة عنصرية، اللي فجر عير بطياز خواتك يا اخو القحبة يا ابن الرقاوية، اختك قحبة وتاكل العيورة وهي مكنية، اسعد ولك فرخ الحدث ولا لنيك عرضك، لنيك اختك هي صديقتها الشامية، لنيك اختك يلي مسمية حالها مجدمية، لنيك اختك بالواقع الالكترونية، اختك القحبة غير صاحبتها مشتهية، اسعد ولك، اللي نيك امك احلام، اللي نيك اختك وبسم على كسه بالاقلام، اللي نيك امك اللي اسمها ختام، اللي نيك امك بزبي وبزب غنام، اللي نيك اختك بجميع الاوهام، انت كلش عجي فجعان، اللي نيك اختك اللي يدعش بكس خواتك الرقفان، اللي نيك اختك هاي اللي اسمها قمر، اللي نيك اختك بزب عمر، انت كلش عجي ما تستاهل نمبر، اصعد ولك اخو القحبة قواد من القواد، اللي نيك اختك اللي اسمها فطوم، اللي نيك اختك وتفعل بكس الثوم، اللي نيك اختك واضربها بكس الخرطوم، امك قحبة من ضربات زبي قامت تصلي وتصوم، نياك اختك بزبي وزب امون، صعد ولك اخو القحبة، نياك اختك وانت كلش عجل ممحون، نياك اختك وراش على كساس اليمون، نياك اختك وعصر على كساس خواتك حتى اليمون، ولك ابن القحبة واختك من ضربات زبي صارت تصيح انا لله وانا اليه راجعون، اختك من ضربات زبي قامت تعد امون وراعون، نياك اختك بزب حسون، نياك اختك وناس يدعمون، بالله كسختك بزيت الزيتون، اصعد براس والله لانيش عرضك. تعال ولك اخو الكود، لا انا وياك اختك اللي اسمه لين، لا انا وياك اختك على السفين، لا انا وياك اختك وداعش بكسه الفلين، امك قحبه ومسكين، داعش بكسه اختك السجين، وياك امك اللي اسمه سكين، اصعد انيش راس اختك، وياك امك بزب زب جود، دافع بكس اختك زب زب العنود، انيش اختك خدنا القحبه، نياك امك بزب زب امير، نياك اختك على العصير، دافع بكس اختك بزب غصير، لنيك اختك بزب العميد، ادفع بكس اختك العواميد، نياك امك بزب زميد حميد، دافع بكس اختك زب وصل الوريد، لنيك اختك على الحديد، ادفع بكس اختك كيلو تمديد، راجع بكس اختك خرطوم التمديد، انت ام الكل والتلميذ، اصعد ولك اخو القحبه، نياك امك وخلي امك تعمل على عير خرطوم الحديد. نياك اختك على زبي تنام، نياك امك يا ابن الوحدة بالوهام، نياك اختك وهيك عليها السلام، ولك على كس اختك.